الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى حق التقوى واستمسكوا بلا إله إلا الله، فإنها العروة الوثقى. عباد الله، إن الإيمان بالقدر يطرد عن العبد الأوهام والمخاوف والقلق في مواطن تشتد بها الخطوبة على العباد، فيكون المؤمن بالقدر مطمئنا بإيمانه، عالما أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه. والمؤمن بقدر الله جل وعلا إذا حل به المصاب ونزلت به البلوى علم أن ما أصابه بإذن الله، فيرضى ويسلم بقضاء الله، ويرجو الله جل في علاه على ما أعده من موعود كريم وثواب عظيم للصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. والمؤمن بقضاء الله وقدره هو في حياته كلها متوكل على الله، مستعين بالله، ملتجئ إلى الله جل في علاه، كثير الدعاء، كثير السؤال، كثير الطلب، كثير الإلحاح على الله سبحانه وتعالى. وكان من أعظم وأكثر دعاء نبينا صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. وهذا من الإيمان بالقدر، وأن الأمور كلها بيد الله جل في علاه. هذا، وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن وذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.